تما يا خويا بلاصة الكاوكاوه. اسمع نسقسيك، هذيك اليوم بزاف طافه في وليد عمتك هبلوني على بالك، دوك قلعني كريدي في الروض. انا عمي، انا ولا هذا عمي حضارات هذا انا راني جاي. السلام عليكم عمي، لاباس حضارات؟ اكون منورين الحومه صاير ضايع بالسكوتش. جي نحوس على واحد باش يدو يفوت الخدمة الوطنية. دي ما كاش مشكل كاع، عنينا حضارات. قول لي ولاد حومتي نعرفهم بالواحد. واسمو عليلو يخدم parkingueur. عليلو؟ والله ما انا بالي عمي، مات هذاك وقيله بالك مش عارف انا، وقيله حرق ولا مش عارف، يما قالت لي مات بزاف وقيله. راك فاهم حضارات؟ هذه واش؟ هذه ضرب بها قيطار عمي، دين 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 ما تسحقهاش دوكا. هاكا عمي، هاي بقى على خير، ما تسحقوا ولا نينا zéro مشاكل في الحوم. السلام عليكم. كيلاني واش كاين عليك؟ les gendarmes ما يحوسوا عليا كي يجوا لهنا، ما تعرفني ما نعرفك وانا مسكوش انا. ما كاينش مشكل، ترمي لي مسكه. رمي عليك ما كاينش مشكل. اقسم بالله غير تحب دير البرد وتزيد عليه عليه. سمح لي ما نجوش l'armée فوتها مسخر بيا. ناس نوض على 4 تاع الصباح، الليل نوض على 4، نوض على 12 هنايا، عينيا في المنتفخ، في الواعر، في البنين، سرحان في الحومه، في الشباب، نخدم في ال parking، حاله bon رايح في الطلاب، bon ماشي طلاب à fond بصح طلاب في الشباب شغل صنعه. خويا اذا نكسر لك الطوموبيل ديروا les pompes، راني عيان، راني عيان fort. وضعية البطة هذيك تاع حكا خليني منها عمي محمد. ايه جوش l'armée هنايا، انا شغل كذا survêtement في الواعر، baskets في الحوريرو، كاسكيطه شغل ماشي بالعاني، خليني مني عمي محمد. هيا هنا. انا عمي. ايه. السلام عليكم عمي. جي نحوس على واحد اسمه عليلو يخدم parkingueur، تعرفو؟ ما نعرفوش اقسم بالله كان عمري ما شفتو. ايش؟ تكذب من دوك الغوات. الانبيس. ايه. عرفت شو هذه الدخلة؟ كاين قادوس، ادخل معاه، روح روح روح، تطلع تسيب تندا، تندا تضرب فيها تخرج فيها اللي يديرك، عندك قصيدة عملتها في الغرب، راك تسمع فيا؟ يبعث له غير السلوك. زين، عندك خديجة يحبها بزاف، تقول له انت اخويا، هو يقول انا ماشي اخويا، وكامل عمره ما فهم. عام ما نشوفش خديجة، 7 شهور. خويا، كاش مصير ترميها على اختك. اني مشومي واني عيان مخي ويخدم ياسمين، روحي بعديني يا حم بابك. ود عمي. او جراج. هاك هنا؟ اني لهيه. ود عمي كنت راقد، نومتك في المنام سبوعة وانت واقف صاير داير بالاخضر. سحنون نوض حل الباب. نوض. يا ودي روح سحنون، روح درتهم كاع، خوفتك، درت لك الهريسه، ضربتك بال électricité، والله ما حب يروح. صدتو ما طيبوا ولا ما ديروش السم في الماكلة. يا لا غير مليحة هادي، علاش ماشي انت دير له؟ انا ندير له السم نهبلو بصح باباك وصاني عليها وجا. ود عمي facteur لابس الاخضر جاب لك بربرية. facteur لابس الاخضر. ياسمين شديت شو قرايه شدي حابس ما قدرش يقراها. الله يسلمك خرجت ليك. علي له هاد البرية ليك. من عند خديجة. بركة ما تخايل بركة. ordre d'appel. ordre de هذيك تاع شلاطو. شحال حابس بسلامتك. عيطولك باش تجوز l'armée. تجوز l'armée؟ يو جيلاني قلت له ما تهدرش. كيف سحنون؟ صاير داير بالاخضر. يرحم بابك ما تزيدش ترقد وحياتك ما تنومنيش. جات مريم. هاي جات قرعت. واش كاين غير الخير؟ ما كاش. شفت بابك قدام الباب، ما تقوليش جاو يدوك. يماك جات تعيط لك يتحوس عليك يماك. لا غير sérieux عليلو واش كاين؟ مريم جاو يعيطوا له برك باش يروح يدير l'armée. قول والله تسمع ما نشوفكش. ما نشوفكش. يا ودينا لو كان تعليم ما تشوفينيش، انا ماذا بيا 10 سنين نجوزها. واش هي les pompes واعرين بزاف ووضعية البطة ما نجملهاش هذيك تاع هكا. بصح انا وليد خالتي ما داواش. علاه ما داواش؟ عنده les pieds plats. les pieds plats؟ ايه رجلين بلاطين. بلاطين بلاطين. سحنون يا سحنون اروح تحدد يا الراج اروح. ود عمي شد حدد لي رجلي. ود عمي ريحة رجليك واعرة، أم حينك بالمساك وراي تفوت، هذا سم هذا. اسمع هذا هو القماش عمي محمد، تشم ولا داركم الكار تاع الربعة. طلع طلع. بالك توجعني. بالك تحرقني، اني قلت لك بلاطي صنعه. كيفاه مزهور؟ خسارة عليك، الحل راهو عندي. هاكا؟ Bien sûr. كيفاه؟ علاش ماشي خير تعمي عينيك تولي ما تشوفش، هكا ما يدوكش السير. ولي ما نشوفش كاع محسوب والو، تولي ما تشوفش هكذا خير من اللي تروح دير les pompes. هي l'affaire كاع في واش حكيتي كي نولي ما نشوفكش. زور سقسيه لي يجي في مرت خوه يضربها بالقزوله على الوجه، كيف حكايته مع العدالة؟ شوف مالك ولات هكذا، دبر راسك، انا نروح ندير shopping تاعي على روحي. Bye. ولد عمي. يا يما عمي سحنون. بالك دير عليها، قالت له عمي عينيك. شو ولد عمي دوك نعطي لك حل تتهنى، دير l'acide في اذنك ما توليش تسمع وما يدوكش. سحنون سلف لي وجهك نجيب به la réforme. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. خلاص حبسي علينا، حبسي علينا، عايشين في الخيال كي كي صاحبتك. Tonton Alilou, j'ai entendu dire que tu vas passer ton service national. Félicitations, je suis trop contente pour toi. اقسم بالله غير ميلي لا في دمقنين. تف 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 تي وطي سرفتي. بصح كامي على بالك بلي هو فنيان ماهوش حاب يجوز. Alors pourquoi tu déposes pas ton dossier pour le soutien de famille؟ والله غير الحمد لله سوال عليك، راني مليح الحمد لله، داركم كاع لاباس توما bien. صح ولا غير عندها الحق؟ علاه واش قالت؟ قالت لك علاش انت تاني ما ديرش dossier تاع soutien famille؟ ياك انت مسؤول. لا لا مسؤول ونتزوج normal. Bon هذه العفسة تاع اللي كي تهضري عليها شغل famille هذه انا كنت حنديرها، وشن هي؟ لازم تكون انت الكبير، راكي فاهمه؟ وخوك وفي ليبيا مزايشني هو الكبير، والزوجة لازم باباك يكون مريض، وانا بابا وصحيحه وفي البنين او داخلها حمامات صاير داير. بسكوتش. سحنون كاينه حاجة شتو القزوله، راني خليتها لك امانه. شوف عليلو تهلا، كومباتك، سلاحك، قداسك، كاسكتك، قرينادك. ما تقلقوش خديجة، على بالي بلي مشاكي حبتني نروح خديجة من عينيك كي باينة. لا لا انا ماذا بيا تروح، en plus تزيد لك في المسؤولية. حليلو خير من ال baby-foot وال parking اللي راك فيه، l'armée للرجاله. وانت كي تشوفي فيا دراري مريم بركي من هاد الهضرة عيانه يا اخي، اختي يا اخي. لا لا سمحي لي، او معمر علينا الدار الله الله، داخل خارج علينا، en plus خدام، عنده parking privé، عنده baby-foot، ما يخصو والو. باركي باركي، شتي كاع واش قالت خديجة، عندها الحق. عليلو حبيت نقول لك حاجة. دقيقة خديجة، سدوا كاع وذنيكم، هيا اجري. هاتري خديجة. معليش قبل ما تروح l'armée تجي عند بابا باش تخطبني. معليش قبل ما تروح l'armée تجي عند بابا باش تبدل له لومبا. انت كي تشوفي فيا نخدم في سونلغاز مريم، خي اختي يا اخي، اقسم بالله غير اختي. هايا ذكر هكا خويا عليلو. انا حاب هذه الكلمة تاع خويا نديها معايا l'armée تضرب عام ونخليها فما دقاجي ما توليش. خلاص خديجة ما تبكيش، ما تبكيش يا حم بابك، ما تبكيش خديجة. بصح مانيش نبكي والله غير sérieux. المهم عليلو شفيت كي كنا صغار؟ ما شفيتش ماني شافي والو. لا لا تشفى، كي كنا صغار من بعد تبحرت وقاعدين غير نحوسوا عليه. حي انا جال الذكريات هذوني حاب نروح نضرب 10 سنين. معليش سحنون، راني حاب كي نولي منصيبك ان شاء الله باذن الله يا حم بابك. تهلاو في روحكم خديجة. ولد عمي عليلو والله يدخل دراهم كبار من ال parking، 12000 سمانه. بصح نستعرف بك خويا سحنون، والله غير دخلت دراهم. انا والله ماني خوك خديجة. واش انت وقيل امنت روحك؟ كاين علي الواحد ما كاش 10 غير كان تلعب فيها. سمعي مليح، يما كي تعيط لك، هيا طقي راسك. Sahnoun, tu es nul. Tu me tapes sur le système nerveux. c'est que le في سي. شوفي France 2 هنا تحبسيها، ما كاش France 2. ça y est. واش سحنون واش؟ شك حس بروحك؟ شوفي ياسمين، انت حتماتك الفاميلا، دوك تلحقي خوك يا في ال quart تاع 4 يا في ال quart تاع 6، صاير داير. بالسكوتش. بصح عليلو العام اللي فات رحت حرقت تمتم جيت، هاد المرة رحت l'armée بالخف جيت. يا خويا خلينا نتوحشك شوية. الله يسلمك خديجة ويتوحشك الخير وفرحتيني، الله يسترك. عليلو خويا انا شحال توحشتك، وعلى جال هادي demandé اللي حابها. اللي حبيتها اللي حبيتها اللي هي ايه؟ غسلي لي ال baskets. وش بيك تحشم اختك عليلو؟ اللي هي قلت لك غسلي لي ال baskets. على بالي خويا راهو عيان وال voyage، على بالي على جال هادي، ومن بعد تقول لي اه. بصح عليلو شحال سامطه الحومه بلا بك. الله يسلمك خديجة، الله يبارك. شتي كيفاه؟ Tonton Lilou, je suis très contente que tu sois revenu. لا caserne كبيرة ماشي صغيرة. وشني كاينه حاجة انا كي لحقت هو خصهم capitaine commandant colonel، قال لك عليل واش ضمت انايا؟ واش درت؟ direct مع واش نفهم؟ قبضت ال guidon في سماي كاميليا، caserne فيها guidon، قال لها تنسوق في الكازيرنا، راكي فاهمه؟ وبدا يعيطوا لي حضارات فما ما كاش اللي يغلط وضعية البطة، وضعية البطة اي تشو منه اي المهم سوقتها. شارجيت مسؤولية يا خديجة حتى مخك يحبس، راني لبله. وباش نبين لك باللي شارجيت وراني fort بزاف، صون الباب شكون يحل؟ عليلو. السلام عليكم. عمي gendarme، انا حابس بزاف، حوزوني ب l'armée، قال لك caserne معمره وانا ما نصلح والو، بعدكم من ديروا بي sixième ما عنديش. جينا نحوسوا على مدعو سحنون باش نسلموا له امر الالتحاق بالخدمة الوطنية. ما قلت ليش؟ ياسمين ابعثي سحنون، ها ومن ثم يروح على دارهم ثاني. OK راني فرحان فرحه قطرة صبيغه ما فيه. سحنون داوه l'armée. ربي يا ربي.